بربحكم يوم موفق إن شاء الله. اليوم جبت لكم خبز التورتيلا بتكنيك أكثر من رائعة، سواء في الفاسوناج ولا حتى في طياب. ندوزوا للمطبخ باش ندو تفاصيل هذه الوصفة المتميزة. نقول بسم الله. خديت وعاء درت فيه 6 كيسان تاع الفرينة، غربلتهم، نضيف عليه مغرفة معمرة صغيرة تاع الملح، ونضيف عليه نص مغرفة تاع الخميرة هكذا الفورية. نسحقوا كمية ماشي باش نخمروه، ولكن فقط من أجل الخفة. ندير في الوسط كاس أتاي تاع الزيت هكذايا، ونبدأ نجمع العجين ديالي بخليط من الماء والحليب الفاتر. نقول بسم الله. نخلط الملح والقليل تاع الخميرة. نغطي العجين ديالي ونخليه يرتاح واحد سويعة تنطلق العجينة الله الله، ونعاود نولوا لتتمة الوصفة. ايش ماكله؟ فلا يا خويا داك الاجوي عمر ما شبعت به، نقول لك الشعشع. العجينة ديالي جاز عليها ساعة، شوفوا لي كيفاش راهي تلقت روحها، راهي هايلة مي فريمون. العجينة تحب فقط الراحة، شوفوا راهي هايلة. دوكا واش نجيب ان كوب بات هكذايا، سكينة ما كاين حتى مشكل، نقسم 3 أجزاء هكذا. لا تكنيك تاعنا حتكون سهلة وحتعطينا نتيجة سريعة. فوالا 3. شوفوا العجينة مطاطية لأقصى درجة، شوفوا هايلة. نديرهم قد على قد ما نقدر، ونقطع كل جزء 10 كرات هكذايا. كل جزء ندير منه 10 كرات. بسم الله. كما راكم تشوفوا معايا جاوني 30 كرة بالتمام والكمال في 700 غرام من الفرينة. دوكا نزيد نحطهم في بلاطو، نكون دهناتو مغبراتو بالفرينة، ونغطيه بفيلم غذائي ضروري جدا. يقعدوا واحد 10 دقائق يزيدوا يريحوا باش نبداو لو فاسوناج اللي راهو رايح يكون فيه الكثير من المتعة. الخبيزات ديالي ريحوا، ودوكا نبداو ان شاء الله للفاسوناج. عندي لهنايا 3 مغارف تاع الفرينه، درت لهم مغرفه واحده كبيره تاع المايزينا، خلطتهم. ودوكا نقول بسم الله، رانا رايحين نفتحوه ب3 حبات. معناتها واش نديرو؟ ناخذ انا لهنايا صفايه، ندير مايزينا وفرينه كيما فهمنا، ونبدا نقول بسم الله. واش ندير؟ نحل بالوحده هكذايا بدايه. واش ندير؟ نحل هذه شويه، نعاون روحي هكذا، نحطها، نزيد الثانيه هكذايا شويه تاع المايزينا والفرينه هكذايا، ونزيد الثالثه هكذايا. رانا رايحين نحطوهم فوق بعضاهم، ابدا ما راهمش رايحين يلصقونا. والناس اللي عندها سطح عمل صغير ما راهيش رايحه تتحير وين حتحط كامل الكميه. نحط هكذا الخبيزه الاولى وندير لها غير القليل هكذا، شوفوا لي القليل. نحط الثانيه وندير لها القليل هكذايا، ونزيد الثالثه هكذايا. نسيي نديرهم قد فوالا هكذايا، ونبدا نفتح ضربه واحده. حنفتح ب3 ونحط بجيه، ب3 ونحط بجيه. راكم تشوفوا العجينه المريحه كيفاش راهي غير تتكسل. درتهم حبيبات غير قد الجوزه، شوفوا لي الله يبارك، تتمدد وحدها وراهي على 3. فوالا شوفوا لي الله يبارك هذيك العجينه ما شاء الله. فوالا ودوك نوريكم كيفاش راهي رايحه تفتح بكل سهوله. فوالا بكل سهوله نحصلوا على 3 ورقات تاع التورتيلا، نخلوهم كيما راهم وحده فوق وحده. نحطوا كل 3
كوتي، كل 3 في كوتي. ومن بعد تشوفوا تاني مفاجأة في لا تكنيك تاع لا كويسون من أروع ما يكون. فوالا نكمل كامل الخبيزات ديالي، نحط 3 فوق 3 3 فوق 3 ونفتح، ومن بعد نجوزو نطيبو كامل هاد البركة والخير في 10 دقائق. الخبز ديالي كيما راكو تشوفوا حليته كامل وحطيته بابيلات، شوفوا ليا بكل سهولة. دوكا نجوزو، راني حطيت طاجين ديالي مام اون كريبيير تقدروا تستعملوها، ونشوفوا طريقة يعني طياب تاع هاد الخبز. نقول بسم الله ونحط الخبزة الأولى هكذايا، نطيبها من الأسفل. ورانا رايحين نديرو لا تكنيك تاع الشخشوخة. كنت سبقت وتقاسمتها معاكم، كانت شخشوخة يعني رائعة. نقلب الخبز ديالي ونحط الخبزة الثانية فوقه هكذايا. علاش هاد لا تكنيك مليحه؟ لانه رايح يقعد مندي، كل وحده تندي خدها ونطيبو نطلعو نقدروا حتى 10 12. نتوما واش ما قدرتوا نوجدوا طريشنا نظيفه اشاك فوا نحو هاد البابيله نحطوها ونغطوها، ومن بعد كي نكملوا كامل باش نفتحوهم ان شاء الله. خبز تورتيا ولا خبز تورتيلا ديالنا اوجد كما راكم تشوفوا، جاب بالطبع والشان، كميه معتبره، فرمشه العين، تقنيه تاع طياب رائعه وتاع لو فاسوناج كذلك. نتمنى تجربوه، رانا حنحضروا به وصفات رائعه يسكونسيرف بارفيتمون في الفريغو. هكذا نهار نديروا خبز التورتيلا وصفات ودي تاكوس ودي ساندويتش، رانا رايحين نجبدوه نديروا دي بورسيون على حساب افراد العائله في هذوك لي ساك تاع لا كونجيلاسيون ونجبدوه عند الضروره. نتمنى الوصفه تكون عجبتكم، نتمنى تجربوها لانها انغتابل. نتمنى ما تضيعوهاش من يديكم. نتمنى تبعتوا لي تطبيقاتكم على صفحتي في الفيسبوك، صفحه فلا كويزين، ونتمنى تنضموا لقناتنا وتفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد. أكيد هذا الخبز عنده العديد من الاستعمالات، صدقوني إضافة رائعة في المنزل.